السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يتقبل منا هذه الصلاة. نسأله سبحانه وتعالى أن يرفع بها درجاتنا، وأن ينور بها قلوبنا، وأن يشرح بها صدورنا. في دقائق معدودة نتحدث عن أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم، في دقائق معدودة ولحظات قليلة نسترقها من الزمن لنتحدث عن أفضل من مر على وجه الأرض صلى الله عليه وسلم. نتحدث عن ذلك العبد الذي أخرجنا الله به من الظلمات إلى النور، الذي جعلنا الله عز وجل به سادة العالمين، وجعلنا به خير أمة أخرجت للناس. وسيكون الحديث بإذن الله عز وجل في هذه الدقائق المعدودة عن فوائد أو معرفة سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. الناس في عالم الحياة كأسراب القطا يتبع بعضهم بعضا، أي كأسراب الحمام يتبع بعضهم بعضا ويقلد بعضهم بعضا، ولذلك كان لا بد أن يكون لهم إمام يقتدى به أو يصار على طريقته أو يتبع في هديه. عندما احتاجت البشرية إلى الوحي واحتاجت البشرية إلى التعليم، أنزل الله وحيه على رسوله صلى الله عليه وسلم، وجعل هذا النبي صلى الله عليه وسلم قدوة للعالمين. فما إن يعرض موقف للإنسان أو قضية من قضايا الحياة إلا ويجد فيها جواباً في سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. وسيرة النبي عليه الصلاة والسلام ليست كسيرة أي أحد أو أي كائن من الخلق، بل سيرته عليه الصلاة والسلام لها خصائص محددة ينبغي للمسلم أن يتفطن لها. في هذه الأيام اختلطت الأوراق ولم يتميز الحق من الباطل، ورأينا بعض الناس يذهب يمينا وشمالا. فالناس محتاجون إلى وحي السماء، محتاجون إلى الكتاب والسنة، محتاجون إلى العلم، محتاجون إلى ما ينور بصائرهم. ولذلك كان لا بد أن تحيا سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. ما هي مميزات سيرته صلى الله عليه وسلم؟ أولاً، أن سيرة النبي عليه الصلاة والسلام سيرة مكشوفة للجميع، يعرفها العدو والصديق، الرجل والمرأة، الجاهل والعالم، يعرفها البعيد والقريب. هي صفحات مفتوحة على مر التاريخ، على مر الزمن. فتش عن سيرة أي أحد من الناس تجد فيه زوايا مغلقة أو زوايا معتمة أو زوايا مظلمة أو أمور لا يريد أن يطلع عليها أحد من الخلق إلا محمد صلى الله عليه وسلم. نقلت لنا سكناته وحركاته، نقلت لنا كلماته، نقل لنا جهاده، نقل لنا تعامله مع زوجاته، نقل لنا تعامله مع أبنائه، نقل لنا تعامله مع أصحابه، نقل لنا خطوه في مدينته صلى الله عليه وسلم، نقل لنا حاله في الحضر وفي السفر، في الإقامة وفي الذهاب والمجيء. كانت سيرة النبي صلى الله عليه وسلم مكشوفة للناس، لا يستطيع أحد أن يجد فيها زوايا لا يتحدث عنها. سمعنا عن كثير من العظماء، وتحدث عن كثير من العلماء، وسمعنا عن كثير من النبلاء، لكننا كنا نجد في سيرهم أماكن لا يستطيع أحد أن يصل إليها أو يتحدث عنها أو يتكلم بها، لا يطلع عليها أحد، بل يسعى إلى إخفاء بعض الجوانب فيها إلا سيرة محمد صلى الله عليه وسلم. فهي سيرة مكشوفة للناس جميعا. كان يحيط به الأعداء من كل جانب،
من اليهود ومن المنافقين ومن المشركين، ومع ذلك كانوا يعرفون من هو الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم. فهذه سيرته، وهذه أول صفة واضحة في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. قل لي من الناس من يستطاع أن يعاتب بهذا العتاب فيقال له عبس وتولى أن جاءه الأعمى؟ لو قيل لمعلم أمام تلاميذه بهذا العتاب لربما كان هناك شيء من الألم، شيء من الانقباض، فكيف هذا العتاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم يدونه الوحي ويتلى في القرآن ويبقى الناس يقرؤونه على مر الأزمان وكر السنين يعلمون هذا العتاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ما أخفاه صلى الله عليه وسلم ولم يخفيه أصحابه رضوان الله تعالى عليهم. سيرة مكشوفة هي سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. يقول الله جل وعلا له: وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. هذا الخطاب يقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم. كم أخفينا من ذنوبنا ومن معاصينا، كم من الصفحات السوداء التي لا نتمنى حتى أن يطلع عليها أبناؤنا أو أقاربنا، ولكن محمد صلى الله عليه وسلم كان يملأ المشهد ويملأ القلب ويملأ العين ويملأ الحياة صلى الله عليه وسلم. القضية الثانية أو الميزة الثانية في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام أنها سيرة شاملة. قد ترى بعض الناس يقتدى به في العلم، وبعضهم يقتدى به في العبادة، وبعضهم يقتدى به في القضاء، وبعضهم يقتدى به في قيادة الجيوش، وبعضهم يقتدى به في قضية تعامله مع أهله أو في إصلاحه بين الناس، إلا سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. كل يرتشف من سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. المعلم مع طلابه، الزوج مع زوجته، القاضي مع الخصوم، حركة الناس في عالم الحياة يتعلمون كلهم من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. فإن أردت أن تقتدي في العبادة فدونك عبادته صلى الله عليه وسلم. إن أردت أن تقتدي في تعامله مع الناس، مع الأعداء، مع الأصدقاء، مع الأقربين، مع البعداء، مع كل هؤلاء ستجد في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ما يشفي غليلك وما يروي ظمأك وما تشبع منه، فتصدر عن سيرة النبي عليه الصلاة والسلام وقد ارتويت. فلا شيء في سيرته صلى الله عليه وسلم هو لناس من الخلق. وأعظم ما في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام أن سيرته صلى الله عليه وسلم يستطيع الاقتداء بها كل أحد. أضرب مثالا: قد تقرأ عن أحد العلماء أو عن أحد العظماء فتسمع في سيرته أشياء تعجز عنها، لا تستطيع أن تقتدي بها. فيقال مثلا أن فلانا كان يطوي الأيام مثلا لا يأكل، أو كان لا ينام الليل، أو كان يفعل كذا وكذا، تجد قضايا عجيبة. أما سيرة النبي عليه الصلاة والسلام فيستطيع أن يقتدي بها كل أحد. اسمع هذا الوصف له في قيام الليل صلى الله عليه وسلم: كان يقوم الليل حتى تتفطر قدماه صلى الله عليه وسلم. قد يأتي بعض الناس يقول: كيف أقتدي بالنبي عليه الصلاة والسلام؟ نقول: إذا كان قيامه عليه الصلاة والسلام قريبا إلى 3 ساعات أو 4 ساعات أو 5 ساعات صلى الله عليه وسلم، فيحصل هذا التفطر لقدميه صلى الله عليه وسلم. قد بعض الناس يقوم ساعة فتتفطر قدمه، وبعضهم يقوم نصف ساعة فتتفطر قدمه، فعلقنا بالوصف ولم نعلق بالفعل ذاته، فتستطيع أن تقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم، وتستطيع أن تطبق سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. من الناس من يحب الصيام، كان يصوم ويفطر صلى الله عليه وسلم،
تقول عائشة: كان يصوم صلى الله عليه وسلم حتى نقول لا يفطر عليه الصلاة والسلام، ويفطر حتى لا نقول أنه يصوم صلى الله عليه وسلم. تقول عن قيام الليل عنه صلى الله عليه وسلم: والله ما ألفيته إلا نائما عندي عند السحر، أي أنه يقوم يصلي ثم يعود ويضطجع مع زوجه رضوان الله تعالى عليها، وصلى الله وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أيضا من سيرته صلى الله عليه وسلم أنها سيرة محفوظة. يقول أنس: عددت في لحيته صلى الله عليه وسلم وفي رأسه 14 شعرة بيضاء. الصحابة يعدون عدد شعر الشيب في رأسه ولحيته صلى الله عليه وسلم. وفي رواية يقول: عددت في لحيته ورأسه 20 شعرة بيضاء. وفي رواية ثالثة يقول أنس: ما فضح الله رسوله صلى الله عليه وسلم بالشيب، لقد عددت في رأسه ولحيته 30 شعرة بيضاء. طبعا هذه الأحاديث عن أنس باختلاف الزمن، رآه أول مرة فعد 14 شعرة بيضاء، ثم بعد فترة من الزمن عادت فوصلت إلى 20، ثم بعد فترة من الزمن زادت حتى وصلت إلى 30. فهم يعدون شعر الشيب في لحيته صلى الله عليه وسلم. هذه السيرة المحفوظة التي بقيت، فيأتي العلماء والمصنفون والمؤلفون فيؤلفون في شمائل النبي صلى الله عليه وسلم، كما ألف أبو عيسى الترمذي رحمة الله علينا وعليه، فيجمع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فتحفظ هذه السيرة له عليه الصلاة والسلام، ويبقى الأجيال يرددونها، فهي سيرة محفوظة. ثم من تقتدي به من الناس؟ أنت تحتاج أن تقتدي بمن يزكى، فلا تقتدي بكل أحد، فقد يكون من الناس من المشاهير ومن الأعلام وله العدد الكثير والجم من المتابعين، ويطارد الناس سكناته وحركاته، لكنك لا تقبله زوجا لابنتك، ولا تستطيع أن تزكيه، ولا تقول أن فعله هذا فعل العقلاء، بل بعضهم حتى يزيد عدد المتابعين لديه يأتي بأفعال تضحك منها العقول ويضحك منه الأطفال حتى يتتابع الناس عليه. لكن قل لي بسيرة من تدخل الجنة من بابه صلى الله عليه وسلم، فيأتي يوم القيامة عليه الصلاة والسلام فيطرق جبريل باب الجنة، فيقال من؟ فيقال جبريل، فيقال من معك؟ فيقال معي محمد. قال: بك أمرت لا أفتح لأحد قبلك، قبل محمد صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. زكى الله عز وجل خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. إذن أنت تقدم على سيرة النبي عليه الصلاة والسلام وتتقدم إليها وأنت تثق تمام الثقة أن لا شطط ولا تكلف ولا تنطع ولا غلو ولا بعد، لا جفاء ولا غلو، وهو عليه الصلاة والسلام نموذج عملي لعبادة الله جل وعلا في الأرض. ولذلك لو قلت الإنسان من الناس الآن: أتى رجل أذن المؤذن لصلاة الفجر فقام يصلي سنة الفجر ثم أطال في السنة حتى الإقامة، هل يمدح أو يذم؟ هل يمدح أو يذم؟ يذم، لأن النبي عليه الصلاة والسلام تصفه عائشة أنه كان يصلي سنة الفجر فيخففها صلى الله عليه وسلم، حتى تقول عائشة رضي الله عنها: هل قرأ بأم القرآن أم لا؟ إذن هنا قانون للحياة، هنا مسيرة حياة لا تستطيع أن تنفصل عنها. ولذلك لو أتانا رجل قال هو يسافر مع الناس اليوم ويذهب لكنه لا يقصر ولا يجمع في السفر، ويقول الأسفار الآن هانت على الناس وأصبحت تنتقل من بلد إلى بلد ولا تستطيع، قد تذهب في الطائرة في ساعة فتصل إلى البلد الآخر، فلماذا تفطر في السفر أو تقصر أو تجمع؟ نقول هذا هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
قطعت جهيزة قول كل خطيب، انتهى الكلام مع محمد عليه الصلاة والسلام. ولذلك يقول سفيان: محمد صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر الذي تعرض عليه الأعمال صلى الله عليه وسلم، فما وافق هديه قبلناه وما خالف هديه رددناه. ولذلك الإمام مالك وهو يجلس في مسجد المدينة وبجواره قبر النبي عليه الصلاة والسلام يقول: كل يؤخذ من قوله ويرد إلا صاحب هذا القبر، فكل أحد يحتاج أن يحتج لقوله إلا محمد صلى الله عليه وسلم يحتج بقوله. ولذلك كنا نريد أن نعرف سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، أن نتملى فيها، أن ننظر فيها، أن ننظر في وقائع أحواله، فهي قوالب جاهزة فيها جميع الحلول لمشاكل الناس. فتأتي إلى مشكلة من المشاكل فتنظر إلى حل النبي عليه الصلاة والسلام، فتوى النبي عليه الصلاة والسلام، تعامل النبي عليه الصلاة والسلام، فتنزله على واقعك فيكون فيه الشفاء بإذن الله جل وعلا. ولذلك أيها الأحبة لا بد أن تعظم سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، لا بد أن يعاد تعليمها للأجيال وأن ينشأ عليها الأبناء، وأن تصدح وسائل الإعلام ووسائل التقنية، أن تنتقل سيرة النبي عليه الصلاة والسلام أمام كل أحد، يعلم كيف يتعامل مع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في وقت فقد الناس فيه القدوات وفقد فيه الناس الأئمة. ومن كان مستنا فليستن بمن قد مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة، كما قال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه. هذه مقدمة عن سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، هذه تذكرة في التعامل معه صلى الله عليه وسلم. ونحن في كل يوم وليلة نحتاج أن نحيا معه صلى الله عليه وسلم، بل نقول أننا لا نستطيع أن ننفك عنه صلى الله عليه وسلم إذا أكلنا أو شربنا أو نمنا أو قمنا أو تكلمنا أو سافرنا أو أقمنا أو تعاملنا. فمحمد عليه الصلاة والسلام هي الصورة المثلى التي ستبقى معنا وسنلقاه هناك ينتظر من تبعه وسار على طريقته على حوضه صلى الله عليه وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام، وهذا الحديث كما في سنن ابن ماجه بسند صحيح من حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه، وهو يتحدث به في موسم الحج صلى الله عليه وسلم، قال: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، ألا وإني فرطكم على الحوض، أي أنا سابق لكم على الحوض، ألا وإني فرطكم على الحوض فلا تسودوا وجهي يوم القيامة، ألا وإني فرطكم على الحوض فلا تسودوا وجهي وإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة صلى الله عليه وسلم. ثم يقول عليه الصلاة والسلام: وإني مستنقذ منكم ومستنقذ مني، أي أن أقواما من أمته سيؤخذون من بين يديه، كما ورد تفسيرها في الرواية الأخرى: كما تذاد الغريبة من الإبل، فأقول أصيحابي أصيحابي أصيحابي، فيقال لي: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فأقول سحقا سحقا وبعدا بعدا، قالوا ما زالوا على أعقابهم يرجعون القهقرى. اللهم ثبتنا على هدي نبيك صلى الله عليه وسلم، اللهم ثبتنا على هدي نبيك صلى الله عليه وسلم، اللهم ثبتنا على هدي نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا في زمرته واجعلنا من الذابين عن سنته، واجعلنا من المحبين الصادقين له صلى الله عليه وسلم. اللهم أوردنا حوضه يا رب العالمين، اللهم أوردنا حوضه يا رب العالمين، اللهم أوردنا حوضه يا رب العالمين. اللهم اجعله أحب إلينا من أنفسنا وأموالنا وأهلينا وأولادنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم علق قلوبنا برسولك صلى الله عليه وسلم، واجعلنا من المستنين بسنته المستضيئين بهديه صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين،
اللهم مسكنا بالإسلام حتى نلقاك به يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.